دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، هذا المجلس الأخير في هذا البرنامج، وهو مجلس سأتحدث فيه عن علم طريف من أطرف علوم العربية على الإطلاق، وهو علم العروض. وللأسف الشديد هذا العلم يعني هو من أقل العلوم وجوداً عند طلبة العلم كافة، ليس طلبة العلم الشرعي فقط، وهو غائب حتى عن مناهجنا. لذلك في مراحل التعليم العام لا يدرس، فكل من يدرس في الثانوية العامة، ليس في المعاهد العلمية، كل من يدرس سواء في التخصص الشرعي أو في العلمي ثم يلتحق بالجامعة ويخرج ولم يمر عليه هذا العلم، يعني هو من العلوم الغائبة، ويدرس منها أجزاء يسيرة في المعاهد العلمية، ثم لا يدرس كامل الدراسة إلا من تخصص في اللغة العربية. وللأسف الشديد أنه قدم بطريقة لا أستطيع أن أقدح في العلماء ولا في طرائقهم، ولكن أقول طريقة ثبت بالبرهان القاطع أنها غير مجدية، وأنها لا تحقق فهم هذا العلم أبدا. هذا ثابت بالدليل القاطع، يعني من خلال طلبة العلم. الحقيقة أنا درست ممن درس على هذه الطريقة، وأخذت درجة في المادة كويسة ممتازة يعني، ولكني ما أتقنت هذا العلم، وشعرت بأن هذا العلم مهم، فجربت في جامعة أم القرى أن أشرحها بطريقة أخرى، ووفقني الله تعالى إلى طريقة كانت نتائجها مذهلة، وهو أن يدرس علم العروض تدريساً صوتياً لا علاقة له بالورقة والقلم على الإطلاق. أن تكون العروض مسألة صوتية أذنية لا علاقة لها بالورقة والقلم، لأن المشكلة الطريقة الحالية، طبعا الوقت بين المغرب والعشاء ضيق فسأركز كلامي كثيرا. مشكلة الطريقة الحالية أنهم يعلموننا أن أي بيت من الشعر تريد أن تعرف بحره العروضي اكتبه أولا. كان أكتب إن الرسول لنور يستضاء به صلى الله عليه وسلم، مهند من سيوف الله مسلول. الطريقة السائدة حتى نبين الهدف، المداخل كيف أدخل إلى هذا العلم. يقولون اكتب هذا البيت كتابة عروضية، والكتابة العروضية تختلف عن الكتابة الإملائية، وفيها لها عدة قواعد. طبعا أنا أبين لكم الطريقة السائدة حتى نقارن بينها وبين الطريقة الأخرى. فتأتي على إن تكتبها بهذا الشكل، إن لم تنطق الألف واللام، إذن تعال على الراء واكتبها لأنها مشددة بهذا الشكل، إن نر راء سولا. لنور اكتبها بهذا الشكل، التنوين يكتب لنور. يستضاء به يكتب هكذا، ويسمون هذه الكتابة العروضية. ثم يقولون ضع تحت كل حرف رمز متحرك وساكن، فالحرف المتحرك ضع له شرطة مائلة، والساكن ضع سكون، فيصبح بهذا الشكل. وبعدين تعال على الشرطات هذه
شوف إيش تناسب. فأنت تجد متحرك سكون متحرك سكون متحرك متحرك سكون، هذه اعزلها لوحدها وتجد أنها متناسبة مع مستفعل. وبعدين تأتي إلى هذه تجد أن توالي 3 متحركات ما تأتي معك إلا فعل فعل، وتعرف أن أصلها فاعل ولكن حدث فيها حذف. ويبدأون يعلمون الطلاب بهذه الطريقة للأسف الشديد. طبعا طريقة تعتمد على الورقة والقلم والحسابات، وتخرج علم العروض عن أصله الذي وضع له. الحقيقة أنا أعدت قراءة هذا العلم، طبعا هذا العلم فاجأ به الخليل الناس، لذلك قال علم الخليل، لأنه جابه كامل ما عاد أحد أضاف له شيء إلى الآن. والخليل كان من عادته أن يلقي دروسه على طلابه في المسجد، فنقلت عنه. الكتاب الذي وضعه الخليل في العروض لم يصلنا، وإنما وصلنا فهم طلابه لما قال. فهم طلابه لما قال. عدت قراءة ما ورد حول هذا العلم بشغف الحقيقة، فتبين لي عدة أمور يعني أشرحها الآن وأسردها. فأما قضية أن هذه الطريقة ناجحة في تعليم العروض فهذا ثبت لي يعني من خلال الواقع، من خلال تدريس الطلاب. وقعت على نص عجيب، وهم يذكرون سبب تأليف الخليل لهذا العلم. يقولون ذهب على أساس يحج، جاي من الشام، وصل قرية من قرى العرب، وإذا بأعرابي جالس على الباب وحوله مجموعة من الأطفال، وجالس يقول كلمات وهم يرددون وراه. هذه الكلمات عبارة عن ماذا؟ عن تكرار نعم ولا، يكرر نعم ولا. فالخليل استغرب، قال له ماذا تصنع؟ قال صبياني يعلمهم الشعر. قال تعلمهم الشعر بنعم ولا؟ نعم ولا لا معنى لها. فارتبطت في ذهني بلا التي يكررها الشعراء الشعبيون الآن. لذلك الشاعر الشعبي الآن في جميع المناطق قبل ما يتكلم بالشعر يكرر لا لوحدها ولا لا؟ عند كل القبائل تجده يا لا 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 لا، ها يكرر لا فائدة منها. ما الفائدة منها؟ ما الفائدة من تكرارها؟ وتجد أصحاب الخبرة بالشعر إذا كررت لا على طريقة معينة يقول لي هذه عرضة، يقول هذه لعب، هذه خطوة، هذه قزوعي، هذه قلطة، هذه كذا. لذلك وتجد الشعراء ينوعون في تكرار لا، يا لا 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 لا. بني شهر كلهم الحين طربوا، ما عندي شك يعني ما عندي، ليس عندي في هذا شك. ها يا لا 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 يا لا لا لا. طيب ايش الهدف من لا هذه التي تكرر؟ الهدف هو إقامة اللي يسمونها الشعراء اللحن. يقول لك اللحن العروض يا إخوان هي تماما بتمام. العرب كيف كانت تلحن أشعارها؟ بنعم ولا. مع طول المدى ذهبت نعم وبقيت لا. لذلك الخليل سأل الأعرابي قال ماذا تسمون هذا فيكم؟ قال نسميه التنعيم من نعم. التنعيم كيف يقول؟ نعم لا نعم لا لا نعم لا نعم لا. يقول الأطفال خلفه نعم لا بس يرددون أنغام تسكن في دواخلهم. لا لا نعم لا نعم لا لا نعم لا نعم، وهكذا لا لا نعم. قال هذه نسميها التنعيم. فسألت أبي وهو طاعن في السن، أسأل الله أن يشفي. قلت ماذا تسمون لا هذه اللي يكررونها الشعراء؟ قال نسميها اللهلهة يعني اللألأة. قال نسميها اللهلهة يعني اللألأة. فيقولون جاء الشاعر الفلاني ملهله جاب قصيدة لهله، هذه أعد النغم. فالخليل قال سمعته يقول نعم ولا على ألحان مختلفة. قال فأتممت الحج. قال ثم ذهبت إلى المدينة فما خرجت منها حتى وضعت علم العروض. لماذا؟
لأنه اكتشف أن نعم ولا هذه هي إعداد للألحان التي ينظم عليها الشعر، هو تهيئة للأذن، تهيئة للأذن، ولا زالت موجودة عند الشعراء الشعبيين إلى الآن. لذلك قبل ما يبدأون المحاورة بينهم يجيبون لا هذه ويكررونها بطريقة معينة من أجل تهيئة الأذن للحن الذي سينظم عليه الشعر. لذلك يأتي الكلام المنظوم متناغما في نغمه مع لا هذه التي كرروها. فهذا هو المنطلق الذي انطلق منه الخليل لوضع هذا العلم. طيب ممتاز. الخليل ماذا فعل؟ جاب نعم ولا هذه وقلبها على جميع الأوجه الممكنة. لذلك هو سيد نظرية الاحتمالات، نظرية الاحتمالات في الرياضيات سيدها هو الخليل، لأنه استخدمها في العروض واستخدمها في اللغة. كيف في اللغة؟ حين أراد أن يضع المعجم الخليل وضعه جالسا في البيت، ترى ما جلس يلاحق العرب يكتب عنهم ايش تقصدون بكذا وايش تقصدون بكذا. الخليل قال عندي 29 حرف والأصول 3، لذلك أنا سآتي بكل 3 حروف مع بعض، فإذا أتيت بالكاف والتاء والباء فيمكن أن أستخرج منها 6 كلمات. هذا الاحتمال العقلي. يمكن أن أستخرج منها كتب، ويمكن أن أستخرج منها كبت، ويمكن أن أستخرج منها تكب، ويمكن أن أستخرج منها تبك، ويمكن أن أستخرج منها بكت، ويمكن أن أستخرج منها بتك. هل بقي هناك أي احتمال آخر؟ لا يوجد أي احتمال آخر. قلب جميع الحروف مع بعضها وهو جالس في منزله، ويسمون العلماء هذا النظام يسمونه نظام التقليبات الصوتية. بعد ذلك بعد ما أحصى جميع الكلمات الممكنة عقلا في اللغة على الأصول الثلاثية، طبعا ترك الأصول الثنائية وترك الأصول الرباعية لأنها قليلة تحصر من ألسنة العرب، لأنهم يلجؤون إليها لجوءا. أما الأصل في معظم اللغة فهو الأصول الثلاثية. ثم بدأ بعد ذلك قالوا يحشو المعجم كأنها عد القوالب، ثم بدأ يحشوها بالمعاني. واختلفوا هل هو الذي حشى معجمه أو أن الذي حشى معجمه أحد طلابه، لكن الناس أجمعوا على أنه أول من فكر في وضع معجم على الإطلاق رحمه الله ورضي عنه، وكان بالغ الذكاء يعني حاد الذكاء. لذلك كان يأتي يقول كتب هذا مستعمل، وكبت مستعمل، وتكب هذا مهمل، وتبك مهمل، وبكت مستخدم، وبتك مستعمل، وهكذا. فيقول هذا مستعمل وهذا مهمل. الطريقة نفسها فعلها مع نعم ولا. قال نأتي نكرر نعم ولا بطرق مختلفة فنجد عدد كبير جدا من الأنغام، عدد كبير جدا من الأنغام. ثم عرض شعر العرب على هذه الأنغام التي توصل إليها عن طريق نعم ولا، فوجد أن جميع ما استطابته نفوس العرب واستعذبته آذانها من الألحان 16 لحنا على سبيل الإجمال، و24 على سبيل التفصيل. قال خلاص هذا علم العروض، وهذه هي الألحان المستعملة، وما عداه فهو مهمل، ممكن عقلا لكنه مهمل. نعم لا، نعم لا، نعم لا، نعم لا، لحن. لا نعم، لا نعم، لا نعم، لا نعم، لحن. لكن هل استعملتها العرب أو لا؟ لا لا نعم، لا لا نعم، لا لا نعم، لا لا نعم، لحن ممكن عقلا. لكن هل استعملتها العرب أو لم تستعمله؟ فعل نظام التقليبات نفسه عن طريق الدوائر التي يسمونها الدوائر العروضية، الدوائر الخليلية الخمس التي تستخرج جميع الاحتمالات الممكنة، ثم صنف هذه الاحتمالات الإيقاعية الممكنة إلى مستعمل ومهمل. المستعمل 16 نغما. بعد ما توصل إلى هذه الفكرة على نعم ولا، بدأ بعد ذلك في ترتيب هذا العلم، كتابته حتى يصبح علم يمكن أن يتعلم. فقال نعم أساسا سر الإيقاع فيها أنها مكونة من فتحتين وسكون، ولا مكونة من فتحة وسكون. إذن هذه النغمة أثقل من هذه النغمة، لذلك سأسمي هذه النغمة وتد، وسأسمي هذه سبب. وأقول إن نعم لا مكونة من وتد وسبب من أجل أن يضع نظرية علمية يمكن أن تقال للطلاب، لأنك ما تجي تدرس الطلاب تقول نعم لا نعم لا، هو يريد أن يضعها على شكل علمي، على شكل نظرية علمية
ولأنه وضع في الصرف الفاء والعين واللام ميزانا للكلمات قال سأستخدم الفاء والعين واللام أيضا في العروض بدل نعم ولا. فبدل نعم أتى بفعو، وبدل لا أتى بلن، صارت فعول نعم لا، هي من أجل إتقان هذا العلم وضع العلم وبعدين صرح قال العروض علم يوم وليلة، العروض علم يوم وليلة، لأنه يمكن أن يتقن في أقصر وقت، يقصد أنه يمكن إتقانه في أقصر وقت. ومن خلال تجربتي يمكن إتقان العروض في 10 مجالس، يعني في 10 محاضرات، كل محاضرة يعني ساعة نظر، ساعة تدريب وساعة تطبيق، يعني يمكن إتقان علم العروض كاملا إن شاء الله تعالى وبالأذن على الطريقة الصوتية كما سأقول لكم بعد قليل. الخليل وضع العلم، كان أيام إحصائه للنغمات حصل له قصة طريفة، راح على وحدة من غرف البيت قال فضوها من الأثاث، يبغى الصدى، وجلس في البيت نعم لا لا نعم لا لا، عنده ولد، وفي بعض الروايات قالوا أخ خايب، فراح قابلوا الناس قال وين أبو عبد الرحمن؟ خليل بن عبد الرحمن، أين أبو عبد الرحمن؟ قال والله الظاهر الرجال جاء في عقله خلل ما قال ايش؟ قال والله جالس في غرفة هناك وجالس يغني، الظاهر انه جاه جنون وما درى انها يعني سيأتي بعلم يشتغل به الناس أبد الدهر. بعدين قابله يعني لما بلغ الخليل وجاء قال لو كنت تعلم ما أقول عذرتني، أو كنت تعلم ما تقول أنت، ما تقوله أنت عذلتك. يقول لو أنك أساسا تعي ما تقول كان عذلتك، لكنك لا قال لكن جهلت مقالتي فعذلتني وعلمت أنك جاهل فعذرتك. يقولها الولد، يقول عرفت أنك جاهل فما بناقشك يعني في هذه المسألة. وضع هذا العلم. طيب كيف يمكن إتقان هذا العلم؟ ولماذا سمي عروضا؟ طبعا يقولون سمي عروض لأنه مأخوذ من عروض الجبال، وعروض الجبال العقبة، شفتوا الصماء ولا رايحة جاية، قالوا هذا العلم صعب، مثل سموه عروض لأنه مثل العقبة، يعني لا يمكن أن تقطع. والله ما أراد الخليل هذا، قالوا سمي عروض لأنه وضعه في مكة، ومكة جاية معترضة كذا بين يوم القرى، لذلك سموها أبدا. كل هذا الكلام ما دخل رأسي. سمي عروض للعلة الآتية، أنك تحفظ الأنغام 16 في داخلك، ثم أي بيت تبغى تعرف وزنه بحره تعرضه على هذه الألحان التي في داخلك، اللحن اللي يوافق البيت خلاص. طيب كيف يميز بين الألحان؟ لازم يضع لكل لحن اسم، فأتى بأسماء البحور. اسم البحر الطويل يعني نغمة الطويل أو لحن الطويل، بحر الطويل يعني نغمة الطويل، مثل ما نقول الآن نغمة العرضة، نغمة المجالسي، نغمة اللعب، نغمة الدمة، هي نفسها تماما. فوضع 16 اسما. طبعا الناس يعني بدأوا بعد ذلك ويسهروا الخلق جراها ويختصموا، لماذا سمى الطويل طويلا، ولماذا سمى البسيط بسيطا، ولماذا سمى الوافر وافرا، وبدأوا يعني يتأولون هذه المسائل، إلا أن الخليل لم يخبرنا بتعليلاته، ولكن هو سمى ولده هذا العلم واحد من عياله، هو سمى هذه الأبحر. ومراده هو مراد أي والد من تسمية أبنائه. ما الحكمة من تسمية الأبناء؟ التمييز بينهم، هذا عبد الله وهذا عبد الرحمن، سمى هذا الطويل وهذا البسيط أساس يميز نغمة الطويل من نغمة البسيط. من خلال ما نقل من كلام الخليل عن هذا العلم تبين لي أن مراده هو أن تحفظ هذه الألحان، يحفظها طالب العلم في داخله، ثم أي بيت يعرضه على هذا اللحن اللي يتوافق مع البيت فهو منه. نبغى ناخذ تجربة الآن على إن الرسول لنور يستضاء به بدل هذه الطريقة. وأرجو أن لا يفهم من كلامي أني أعيب أحدا، أنا لا أعيب أحد ولا أعيب طريقة أحد، أنا أضع طريقة رديفة أخرى بجوار تلك. طبعا العرب في التنعيم كانوا يقولون
نعم لا، نعم لا لا، نعم لا، نعم لا لا. الخليل استبدلها بفعول، مفاعيل، فعول، مفاعل. طيب، والعرب يوم كانت تقول نعم لا لا، نعم لا لا، نعم لا، على طريقة التنعيم، استبدلها الخليل بمفاعلة، مفاعلة فعول، من أجل نقلها من عرف عربي قبلي إلى علم يمكن أن يتعلم. طيب، والعرب حين كانت تقول في التنعيم لا لا نعم لا نعم، لا لا نعم لا نعم، قلبها الخليل إلى مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، حتى تصبح يعني الرموز مأخوذة من فعل في العروض ومأخوذة من فعل في الصرف. الآن الطريقة تقوم على ماذا؟ عندي هذا البيت أريد أن أعرف من أي لحن. بهذه الطريقة تعلم طلابي في جامعة مقرة وهنا وأتقنوا. فيه طالب من رجال الماء اسمها أحمد الملحة كفيف، هنا أدرسه هنا في الجامعة، يعني والله إنها أتقنها. هو كفيف يعني تركيزها أقوى لأنه يعتمد على حاسة السمع أكثر. يعني والله إنها أتقنها إلى درجة إني أحضرتها أمام مجموعة من الزملاء في مجلس كبير، كل واحد يعطيه بيت ويقول له البحر، يسمع البيت يقول البحر مباشرة. أتقنها 100%، لا زال يدرس ما شاء الله تبارك الله. الآن الطريقة تقوم على الآتي: تأتي إلى الشطر الأول من أي بيت تريد أن تعرف بحره، ثم تبدأ في عرضه على الألحان المحفوظة في داخلك، لذلك أنت تقوم بعملية العرض، لذلك سميت عروض. طبعا مع طول المدى سبحان الله العظيم، وهذا والله شيء أشعر به في نفسي وشعر به طلابي، من صدقني من طلابي، العقل الباطن مع كثر الممارسة أول ما يسمع البيت يشعر أن اللحن خرج له هكذا، فعلى طول يقول البحر الفلاني. وهذا الطالب أحمد الملحة ما عاد يعرض الآن، يسمع البيت يقول بسيط وافر مباشرة، مع أن مدى التدريب ليس طويلا. فنمارس الآن. طبعا دائما الطريقة أبدأ، طبعا أنا سجلت الألحان 16 سجلتها على سيدي، وكنت يعني الطلاب يحملونها على أجهزة الجوال وهو ماشي في السيارة، بس من الجامعة إلى البيت يستمعها. أقول لهم بس استمعها، خلها شغالة حتى تسكن هذه الألحان في داخلك، علشان أي بيت تعرضه على لحن موجود. فالألحان الآن موجودة أنا أحفظها. تأتي إلى الشطر الأول من البيت، تقرأ قراءة سليمة، ثم تبدأ تنشد اللحن وتحاول أن تنشد الشطر عليه، وسترى ستشعر أنت هل يستقيم أو لا يستقيم. نجرب الآن. فعول مفاعيل، فعول مفاعيل، هذه النغمة. حاولوا معي بعد أن أكرر النغمة مرتين ثلاث أن تنشدوا إن الرسول لنور يستضاء به على النغمة نفسها. هل بتجي ولا ما بتجي؟ فعول مفاعيل، فعول مفاعيل. من اللي جات معه؟ ما تجي. طيب خلونا نشوف. مفاعلة مفاعلة فعول، ما تجي. طيب مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، تجي. شيخ خالد يلا. مستفعل فاعل، مستفعل فاعل. إن الرسول لنور يستضاء به. في نتيجة العرض، عرض البيت على الأنغام يفضي بك إلى إجابة سليمة 100%. تقول هذا البيت من بحر البسيط. وأنا دائما أوصي باكتشاف الأبحر على الشطر الأول، لأن الشطر الثاني عرضة لماذا؟ عرضة
للتغيير لأن فيه القافية فتبدأ بالشطر الأول، تجرب على كل هذه الأنغام تتقن العروض بإذن الله. إذا صار مسألة إتقان العروض يعتمد على الآتي: أن تستمع الألحان وأن تحفظها لا غير، ثم تبدأ تعرض البيت على هذه الألحان فتصل النتيجة الصحيحة. طيب، من أين يرد الخطأ في هذه الطريقة؟ يعني بعضهم يخطئ. من أين أتاه الخطأ؟ أتاه الخطأ من ناحيتين لا ثالث لهما: إما أنه يعني لم يتقن حفظ الألحان كما هي، أو أنه قرأ البيت قراءة فاسدة، فهو ما عرض البيت، وإنما عرض صورة مشوهة من هذا البيت على اللحن الذي في داخله. طبعا اكتساب هذه الألحان وحفظها هو لا يستغرق بإذن الله تعالى أكثر من أسبوع واحد. أذكر أني درست بهذه الطريقة في جامعة أم القرى في كلية البنات. بنت وكيل الجامعة تدرس مع الطالبات، ما أدري، أنا أشرح الشاشة وأمشي، فجيت نهاية الفصل ذا بتصل بي قال: أبغاك تمر علي. اسمه الدكتور غازي دهلوي، وكيل جامعة للدراسات العليا والبحث العلمي. قال: والله يا أخي أنا جيت أمس لقيت بنتي وبنت أخويا يغنوا واختبارات ويغنون في البيت، إيش تسوون؟ قالوا: إحنا بنذاكر. قالوا: بنذاكر؟ قالوا: إحنا بنذاكر. من اللي يدرسكم ذا؟ قال: والله أنا الحقيقة أعجبني، فأنا طبعا تخصص علمي، قال: فأنا طلبت منك أن تتفضل بهذه الزيارة، أبغاك تحدثني عن هذا العلم، إيش العلم اللي مذاكرته أزعجونا في البيت يغنون طوال العصر. فهذه هي يعني تعلم العروض من هذا المدخل. أرى والله أعلم أنه أكثر إمتاعا وأكثر إتقانا وأكثر يعني إحكاما من المدخل الآخر. بعد إتقان هذه الألحان يطرأ سؤال في العادة، وهو: ما العمل في الأبحر المجزوءة؟ لأن مثلا بحر البسيط مستفعل فاعل مستفعل فاعل، العرب قد تحذف فاعل الأخيرة وتنظم على مستفعل فاعل مستفعل، فأنت تستحدث نغمة جديدة مأخوذة من النغمة الأصلية، فأنت كنت تقول: مستفعل فاعل مستفعل فاعل، لا لا نعم لا نعم لا لا نعم لا نعم. تصير النغمة في المجزوء: مستفعل فاعل مستفعل، لا لا نعم لا نعم لا لا نعم. هذه على طريقة التنعيم التي كانت عند العرب. فهذه المسألة الأولى، وهو الحديث عن الأبحر المجزوءة. والأبحر دون فروعها هي 16 بحرا، مع الفروع تصير 24، يعني كل النغمات دون استثناء كم نغمة؟ 24 نغمة على سبيل التفصيل. ثم يبدأ بعد ذلك الحديث عن القافية، والحديث عن القافية يعني أمره يسير بعد إتقان العروض، لأننا نتحدث عن حروف القافية وعن حركات القافية وعن عيوب القافية وعن أسماء القافية وأنواعها، وينتهي علم العروض بهذا الشكل. علم العروض يحتاج يعني إلى 10 مجالس، يعني كل مجلس ساعة ونصف يتم إتقانه إن شاء الله تعالى. كنت سعيدا جدا الحقيقة بالتشرف بإلقاء هذه المحاضرات في بيت من بيوت الله وأمام ثلة مباركة، يعني من إخواني وأحبتي طلبة العلم. أرجو أن أكون قد وفقت في تقديم ما ينفع، وأستغفر الله تعالى عن الزلل والخطأ والسهو، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وإياكم إن شاء الله. في وقت الأسئلة يا شيخ؟ نعم. كم بقي على الأذان؟ جميل. طيب تفضل يا شيخ. لا، هي تدرك. يعني شوف: لمديد الشعر عندي صفات فعلات فاعل فاعلات، لا نعم لا لا نعم لا نعم لا. العرب كانت تغنيها بهذا الشكل. فتلاحظ أن بحر المديد لحنه مختلف كثيرا عن بحر الخفيف. طبعا بحر الخفيف من الأبحر العجيبة في الذائقة العربية.
فاعلات مستفعيل فاعلات. يعني هكذا أتخيل أن العرب كانوا ينشدونها بهذا الشكل. فلاحظوا الخفيف فاعلات مستفعيل فاعلات. وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام. لكن بحر المديد مثلا فاعلات فاعل فاعلات أيها الباني قصورا طوالا أين تبغي هل تريد السماء. في قصيدة أبي العتاهية التي يعاتب فيها هارون الرشيد على بنائه القصور العالية، فكيف أنه رأى ناطحات السحاب يعني في هذا. يقول أيها الباني قصورا طوالا أين تبغي هل تريد السماء. تفضل. ما يحتاج ورق أبدا. علم العروض هو علم صوتي، لذلك الخليل قال هو علم يوم وليلة. وأنا علمت هذا العروض أحد جلاسي اسمه سعد الخثعمي، علمته إياه. كنا نلتقي في الأسبوع مرة، يعني مجموعة نلتقي مرة في الأسبوع في استراحة، تعلم العروض وإحنا جالسين في الاستراحة، ولا ورقة ولا قلم. ممتاز. كيف تختبرهم الاختبار النهائي؟ أنا أضع لهم أبيات، يعني درجة من 50 أضع 25 بيت، وأقول اقرأ الأبيات الآتية ونغمها في ذهنك ترغيما جيدا، ثم سم بحرها. تشوف الطلاب كل واحد خلية نحل، ويخلصون يجيدون كذا. بل إنه والله إن واحد من الطلاب قال تسمح لي يا دكتور أبغى أطلع بالكرسي حقي في السيب يبغى صدى. قلت له اطلع، فطلعته عند الباب. تفضل يا شيخ. صحيح يا شيخ أن الخليل كان يكتب هذه العروض على الموسيقى؟ يعني شوف هذه ثرية، وكثير من علمائنا افتري عليهم. الحقيقة لم ينقل عن الخليل شيء من هذا على الإطلاق أبدا، على الإطلاق. وإنما الذي قيل يقولون أن الذي أثار انتباهه إلى هذا العلم أنه دخل سوق الحدادين، فكان كل حداد يضرب ما دري عن جاره، لكن الخليل هناك نفسه خفيفة فانتظمت النغمات هذه كلها، الطرق هذا في المحلات، وجد نفسه يتغنى ببيت من الشعر. قال ايش اللي خلاني يتذكر هذا البيت دون غيره إلا أن فيه نغمة متناسبة مع هذا الطرق. أما أن يكون قد روي عن أحد، يعني قد روى أحد من العلماء عن الخليل أنه كان يعزف عند وضع هذا العلم، فهذا لم يذكره أحد على الإطلاق، لم يذكر على الإطلاق. وكل ما ذكر هذه قصة الحدادين هذه، وقصة أنه أخرج الأثاث من الحجرة حتى يعود إليه الصدى، هذه واحدة. الأمر الثاني، الخليل من ضمن 4 علماء من علماء العربية لم يقدح فيهم أحد على الإطلاق، لم يقدح فيهم على الإطلاق، يعني علماء الجرح والتعديل لم يقدحوا فيهم على الإطلاق. بل إن الخليل مزكى من كبار الأئمة، من كبار الأئمة يزكون الخليل، يعني زكاه الكسائي صاحب القراءة، وزكاه أبو عمرو بن العلاء، وزكاه الشافعي. بل إن الشافعي يقول يعني بعد أن رأى الأصمعي ورأى كذا، يذكر في ثنائه على الأصمعي مثلا، يقول خرجت من العراق وما فيه أصدق من الأصمعي. ويقول على الخليل، يقول احتسب على الله أنه لا يجتاز على الصراط المستقيم يوم يجمع الله الأولين والآخرين. يقول أحسب على الله أنه لا يجتاز على الصراط بعد أنبياء الله وكبار الصحابة أحد ذهنا من الخليل رحمه الله. وقد كان زاهدا، ذكر من زهده وورعه وتركه للدنيا، ذكر قصص عجيبة ودعوته إلى الله تعالى. بل إن بعض النصارى دخل الإسلام على يده، ويقولون إن الخليفة لما سمع عنه أرسل إليه ليؤدب أبنائه، يبغى يجيبه يحرم طلبة العلم منه في المسجد ويأتي ليؤدب أبنائه. قالوا فدخل وأخرج معه كسر خبز يابسة، قال قل للخليفة ما دام هذا في بيت الخليل فلن يدخل بيتك لأنه متفرغ للعلم. بل إنه قيل بعد ذلك، يقولون أكلت الدنيا بعلم الخليل، أكلت الدنيا بعلم الخليل. طلابه صاروا يأخذون الأموال على تعليم الناس هذا العلم،
قالوا أكلت الدنيا بعلم الخليل وهو في خص لا يشعر به، يعني في عشه ما حد يدري عنه، وعاش زاهدا. لذلك هذا لا يلتئم مع ما كان فيه رحمه الله من زهد وورع وتقوى. من لم يكن شاعرا هل ممكن أن ينظم الشعر؟ نعم ممكن. يعني أولا في قضية أن يحكم على أنه ليس شاعر، أحيانا بعضهم موهبة الشعر في داخله ولكنها قد يعني أخمدت ولم تحصل الفرصة لاستثارتها. فكثير من الطلاب حين يدرس هذا العلم تثور هذه الثائرة في نفسه فيجد أنه أصبح يكتب الشعر. لذلك أنا مع من قال أنه ليس في الناس غبي، ليس في الناس غبي، ولكن في الناس ذكي لم يكتشف موهبته. أنا مع هذا القول، وهو سبحان الله كل إنسان تجده يجيد شيء معين، لكنه هل وفق يعني إلى اكتشافه، أو سواء الله سبحانه وتعالى أحيانا ييسر اكتشاف هذا الأمر على يد الأم أو على يد الأب أو على يد معلم في المدرسة أو على يد كذا، وقد يكون الأب وقد تكون الأم دون قصد، وقد يكون المعلم سببا في خفوت. فهو ليس للشعراء فقط، وإنما يتعلمها أهل العلم، ولكن قد يكون سببا في إثارة موهبة كانت كامنة فظهرت. تفضل يا شيخ. هل يشترط شيخ بالشعر العربي الفصيح أن يكون على أحد هذه الأوزان؟ هذا سؤال جيد. زميلكم يسأل يقول الآن نحن ذكرنا أن الألحان الخليل استقصاها وذكر أن منها مهمل وأن بعضها كانت مهملة وذكرها، والعرب لم يستخدموها، يعني لم ينظموا عليها. وسمي بحر المتدارك متداركا ليس لأن الأخفش تدارك لحنه كما يظن بعض من يشرح هذا العلم، وإنما لأن الأخفش وجد أنه مستعملا. كان الخليل يصنف على أنه مهمل، والأخفش اكتشف أنه مستعملا. هناك ألحان أخرى بعضهم كتب عليها، بل يعني حتى في العصر الحديث أحمد شوقي كتب على ألحان غير خليلية، ويعني بعض المنظرين من الإخوان المصريين حاول أن يسمي هذه الأبحر بأسماء جديدة. يعني أحمد شوقي كتب على مقلوب الطويل وكتب على مقلوب البسيط. يعني الطويل فعول مفاعيل فعول مفاعيل، هذه النغمة اللي ترتضاها العرب، هو كتب على مقلوبها مفاعيل فعول مفاعيل فعول، وعندنا مستفعل فاعل مستفعل فاعل. هذه النغمة التي اختارها العربي وتناسبت مع ذوقه. كتب أحمد شوقي على فاعل مستفعل فاعل مستفعل، ولكن الذي ظهر لي وأذواق الناس تختلف أن الأبحر التي تركها العرب نسبة الإطراب فيها ضعيفة جدا، أنهم أخذوا خير هذه الألحان ونظموا عليها فيما أرى وأشعر، والله أعلم. وأتذكر في هذا قصة يقولون أن أبو الأسود الدؤلي جاء ولد أخوه يسأله، قال له يا عم، قال نعم، قال ما معنى كذا، وجاب لفظ ما عمره سمع به، قال والله ما أعرفه هذا اللفظ ولا أظن العرب استعملته. يقوله الولد أخوه، قال يمكن يا عم إنه مستعمل بس إنه ما بلغك، يمكن مستعمل بس إنك ما تعرفه. قال يا ابن أخي ليس لك فيما لم يبلغني خير. يعني يقول اللي ما وصلني من لغة العرب افتراه من الغريب، يعني المتروك لأنه استقصى لغة العرب وذكرها. فهل يجوز؟ نعم يجوز أن ينظم على غير ما على هذه الألحان، لكن السؤال المهم هل هناك لحن لم يستحضرها الخليل؟ لا، لأنها تابعة عن طريق التقليبات. لذلك الدوائر الخليلية تنتج جميع الألحان على الإطلاق. حتى المواقع الإلكترونية الآن، المشاريع التي نفذت في قضية اكتشاف بحر البيت من الشعر هي نفذت على مذهب الخليل في قضية هذه التقليبات واستقصاء الاحتمالات الممكنة. طبعا من عجائب هذه الطريقة أن من يتقدم فيها يصبح يشعر بالزحاف والعلة أيضا بأذنه، ما يحتاج إلى ورقة وقلم حتى يكتشف وجود خلل موسيقي داخل البيت. تفضل يا شيخ.
جميل. شعر التفعيلة، يسأل الشيخ عن شعر التفعيلة، وهو سؤال يعني لو لم يسأل لما خرجت إلى الحديث عن الشيء الذي سأتحدث فيه الآن. شوفوا يا جماعة الخير، شعر التفعيلة والشعر المنثور اللي يسمونه الشعر المنثور ليس له وزن، يعني شعر التفعيلة فيه وزن وإن كانت القافية لا تأتي بعد عدد معين من كما هو في الشعر الذي يسمونه الشعر العمودي. شوفوا الحقيقة القاطعة، يعني الحقيقة القاطعة تقول أن الشعر كان عرضة للتغيير قبل غيره، لأنه أريد أن يتخذ مطية للوصول إلى تغيير غيره. لماذا؟ لأن الفكر الحداثي حين بدأ هو الحداثة مختزلة في شيء واحد، محاربة الثوابت، لأنهم يعتبرون الثوابت قيود، والحداثة هي الحرية المطلقة. لذلك الحداثة هي فلسفة فكرية، للأسف الشديد أن كثير منا يختزلها في مسألة ماذا؟ في مسألة الأدب. لا، ليست في مسألة الأدب، ولكن المدخل الوحيد الذي وجدوا أنه يمكن أن ينفذ منه إلى طرح الفكر الحداثي دون إحداث ضجة. يعني لو بدأوا بالحجاب، هل هذا مدخل مناسب بالنسبة لهم؟ أنهم قالوا الحجاب ثابت وما نبغاه وكذا ونريد أن نقلبه وأن نلغيه وكذا. لذلك دخلوا من مدخل الشعر والأدب، فكان الشعر للأسف في الواجهة فتعرض لتغييرات كثيرة جدا. لذلك دونيس منظر الحداثة في العالم العربي رسالته في الدكتوراه اسمها الثابت والمتحول، وأنا قرأتها، يعني هي في 4 كتب أجزاء صغيرة. الثابت والمتحول، والفكر الحداثي يقوم على نقل أكبر قدر ممكن من الثوابت وجعلها قابلة للتحول، قابلة للتحول. أثناء تطبيق هذا المشروع في العالم الإسلامي للأسف الشديد كان المدخل الذي بدأ به هو الشعر، فاعتبروا الوزن ثابت يجب أن يهز، والقافية ثابت يجب أن يهز، فبدأت هذه الظن وأنتم تظنون أن الناس كذا. ثم أظهر الله الحق في كتاب موجود على النت اسمه من دفع أجر الزامر، وهذا الكتاب لو أنه مؤلفة عربي كانوا قالوا أنه من الشلة حقينكم هذول اللي كذا. المؤلفة بريطانية وهو مترجم. طبعا الوثائق السرية في بريطانيا يعني منها يعني حسب درجة السرية، منها ما ترفع عن السرية بعد 20 سنة ومنها بعد 30 سنة، الحد الأقصى 50 سنة. أثبتت بالوثائق أن المخابرات الأجنبية عملت عملا ممنهجا عن طريق لبنان لإحداث فوضى أدبية في العالم العربي، والكتاب موجود وقد قرأته في أكثر من 500 صفحة، من دفع أجر الزامر، وأنهم كانوا يمولون مؤسسات ثقافية في لبنان من أجل إحداث هذه الفوضى، وأنهم عملوا على تشجيع كتابة الشعر الذي يهز ثابتي الوزن والقافية. ثابتي الوزن والقافية عملوا على تشجيعها. لذلك عبد الله الغذامي في كتابه حكاية الحداثة شكى من صدام حسين، لأن صدام حسين رحمه الله كان واعي، قال وقد أصدر صدام حسين قرار جمهوري بمنع نشر الشعر الحر، يقول يمنع نشره منعا باتا، ما ينشر إلا شعر على الوزن والقافية. شوفوا السياسة كيف تدخلت. ذكر هذا عبد الله الغذامي في كتابه حكاية الحداثة، يقول ماذا لو علموا، يقول وماذا لو علموا أن صدام حسين يعني بلغ به يعني الحد إنها أصدر قرار جمهوري بمنع نشرها في العراق ومنع تدريسها في المدارس والجامعات العراقية ومنع كذا. وهذا كتاب عبد الله الغذامي موجود، كتاب حكاية الحداثة. لذلك شعر التفعيلة المخالفة فيه أقل من الشعر المنثور اللي يسمونه، لأن الشعر المنثور لم يبقى فيه الحقيقة من الشعر شيء. هذه واحدة. الأمر الثاني أن فيه عبث بالمصطلحات، والمشكلة أن مصطلح الشعر الآن له جانب شرعي. لذلك الله سبحانه وتعالى حين قال وما علمناه الشعر وما ينبغي له، أصبح الشعر الآن مصطلحا شرعيا ترتبط به أحكام ولا لا؟ أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يتعلم الشعر وما ينبغي له أن يكون شاعرا. الآن حين نزيل الفوارق والفواصل بين الشعر والنثر فنحن نطغى على هذه المسألة الشرعية. ثم إننا نستطيع أن نستنبط من مجموع الأحاديث المفهوم الإسلامي في الشعر.
يعني المواقف التي حاول الرسول صلى الله عليه وسلم أن ينطق فيها بالشعر كان يقدم القافية ويكسر البيت صلى الله عليه وسلم. وهذا يعني أن من لوازم الشعر، نحن لا نقول أن الشعر وزن وقافية، ولكن نقول أن من لوازم الشعر الوزن والقافية على الأقل في فهمه صلى الله عليه وسلم، ولا خير في فهم غير فهمه، لأنها العربي الأصيل صلى الله عليه وسلم. فلما نظم حسان بن ثابت عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موعدها كداء، وكان يتوعدهم بيوم الفتح، فلما حصل يوم الفتح ووجد الرسول صلى الله عليه وسلم أن حسان قد تنبأ بما وقع تلطمهن بالخمر النساء، قال صدق حسان تلطمهن النساء بالخمر، فقدم النساء على بالخمر فانكسر البيت وزالت القافية. وهذا يعني أنه في عرفه صلى الله عليه وسلم الوزن والقافية من الشعر. وأنا أقول الآن وكبار الشعراء يشهدون أن الحقيقة الصدق أنها ما تظهر فحولة الشاعر إلا في الوزن والقافية، لأنها هي المتعبة، هي المتعبة اللي يتساقط شعر رأس الشاعر من أجلها. يقولون إن أبا تمام كان له في البيت حجرة على شكل صهريج هكذا مثل صهريج الماء، قالوا كان يتقلب على ظهره وعلى بطنه على أساس يجيه البيت في هذا الصهريج، وكان يعاني من أجل كتابة الشعر. لذلك لما رآه أبو عبيدة قال يموت شاب ومات شاب، لأنه يعرف أن الشعر يستهلكه لأجل كتابته. والحق أن هذا الكلام الذي يكتب ويقولون يسمونه الشعر، أنا أقول إنه يعني لو أنهم جعلوه تحت إطار النثر لما تغير شيء. والذي أحدثوه هو إحداث فوضى في المصطلحات. أشبهها تماما لطلابي بالمثل الآتي: لو جاني ولد وسميته فاطمة، بثير الانتباه والاستغراب والاعتراضات وكذا ولا لا؟ وتروح لحوالي يقول لا والله ما كيف ولد تسمي فاطمة؟ لكن لو جالي ولد وسميته محمد أحد بيستغرب ولا بكذا؟ يعني كتبوا هذا الكلام وبدل ما يسمونه نثر خواطر نثائر نثيرة، يقول لك لا هذا شعر وهذه قصيدة. سمعت دونيس يلقي قصيدة في مجلس الدكتور عبد العزيز المقالح في اليمن، كنت حاضرا، زرت صنعاء تصوير كثير من المخطوطات، ثم قالوا لي عند عبد العزيز المقالح مجلس يوم الثلاثاء، قلت احضره، وجدت دونيس، فكانوا يتحدثون، أشغلهم في تلك المرحلة والله على ما أقول شهيد وأنا في بيت من بيوت الله، كانوا يتحدثون عن مذيعة هذه الجزيرة اللي تحجبت في فترة، تلك الفترة بن جنة، خديجة بن جنة ولا كذا. فدخلت حضرت المجلس وهم يسولفون في قضية حجابها، فدونيس قال أنا كتبت فيها قصيدة، أنا كنت مع مجموعة كبيرة هو يتكلم، قالوا اسلم، قال زهرة، طبعا هذه قصيدة، زهرة أغرت الريح أن تحمل الرائحة ماتت البارحة، وانتهت القصيدة. قاموا صفقوا طالع يا الربع يعني هذا ذهلت، صفقوا إلى درجة غير معقولة، وهي كلها كلمتين، يعني قال زهرة أغرت الريح، يقول إنها كانت يعني تغري من ينظر إليها، فلما لمست الحجاب كأنها ماتت يعني، فيقول زهرة أغرت الريح أن تحمل الرائحة ماتت البارحة، يقول هذه قصيدة. طيب لو أنه طرحها على اعتبارها خاطرة أو اعتبارها نثيرة أو اعتبارها لكنهم أثاروا يعني كما قال بعض العلماء يعني أنشبونا 60 سنة وحفظ صراع على المصطلحات، هل هذا شعر ولا ما هو شعر؟ وصدق أحد يعني مشايخنا الذين درسنا عليهم، قال مثل هذا الكلام يجب أن يترك يعني وألا ينازع فيه، لأن الزمن كفيل بإخماده. والحقيقة أن ما قاله وقع، إلى درجة أن دونيس اعترف بسقوط مشروع الحداثة، ثم تكلم عبد الله الغذامي بعد ذلك واعترف بسقوطه، وبعدين أخرج كتاب حكاية الحداثة ينعاها يعني، وبدأ ينظر لما بعد الذي يسميه ما بعد الحداثة. فهذا الحديث عن قضية السياق الذي وجد فيه هذا الشعر، شعر التفعيلة وشعر الشعر الحر. في أسئلة أخرى يا أخوان؟ تفضل يا شيخ.
دي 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 نعم. بالنسبة للثراء اللغوي، فأولا نبدأ بالمعجم القرآني، أن إتقان المعجم القرآني وألفاظه هذا بحد ذاته يكفي، يعني حتى كثير من الشعراء البارزين يعني تجد أنه متأثر في صوره بالقرآن الكريم. لذلك كان بيت جرير كان يعجب منه كثير من العلماء، قالوا لأنه جمع فيه بين مشهدين قرآنيين، مع أنه كان في سياق غزل. يقول: فلما التقى الجمعان، يقصد قبيلته مع قبيلتها، قال: فلما التقى الجمعان ألقيت بالعصا ومأت الهوى لما أصيبت مقاتله. شوفوا، ولما التقى الجمعان وألقيت بالعصا. فالحقيقة أن ملازمة قراءة القرآن الكريم وتدبر معانيه هذا هو الباب الأول من أبواب الثراء اللغوي، بالإضافة إلى قراءة الكتبة، يعني أن تقرأ لأهل اللغة الذين يؤثرون في ذوقك، يرتقون بذوقك اللغوي، يرتقون به عاليا. فأنا ما أنصحك مثلا أن تقرأ في كتاب النوادر لأبي زيد، لأنك لن تطيق إكمال 5 صفحات منه، ولا أنصحك بقراءة رسالة الصاهل والشاحج، ولا قراءة رسالة الغفران لأبي العلاء المعري، لأنها ثقيلة على النفس. لكني أنصحك مثلا بقراءة البيان والتبيين للجاحظ، لأن لغته راقية جدا، لذلك ترتقي بذوقك ولغتك ومعجمك. وهناك مجموعة من العلماء، أنا قلت أو الكتاب، كان حين يكتب تشعر أنه يعزف قطعة موسيقية، ما يكتب كلام عادي. ومن هؤلاء الجاحظ، ومنهم الزمخشري في أول الكشاف، ومنهم سيد قطب في مواطن كثيرة في ظلال القرآن والتصوير الفني في القرآن الكريم، ومنهم طه حسين كانت لغته يسيرة وقريبة من السهل الممتنع وعجيبة جدا، ومنهم المنفلوطي. لذلك أنا أنصح، يعني أسأل دائما ما الروايات التي تنصح بقراءتها، فأنا أسأل السائل سؤالا، أقول: هل تبحث عن رواية الأحداث فيها مثيرة ولا اللغة فيها عالية؟ تبغى تستمتع بلغة عالية بالإضافة إلى الأحداث. فإذا قال: لا، أنا أريد لغة عالية جدا، أقول له: اقرأ روايات التي كتبها المنفلوطي أو نقلها إلى العربية المنفلوطي، مثل الفضيلة والشاعر وماجدولين، فإنها ترتقي بلغتك وتثري كلامك وأساليبك وهكذا. نعم. بالنسبة إلى اللغات القديمة، اهتم العلماء بشروح الشعر لأجل ما فيها من الألفاظ الغريبة. لذلك لا تكاد تجد ديوان فيه شيء من الغريب إلا وقد شرح، لأنهم بدأوا أساساً بشرح غريب القرآن وغريب السنة، فبدأوا بعد ذلك العلماء بشرح وتفسير غرائب الشعر. لذلك تجد مثلا شرح ديوان الهذليين لأبي سعيد السكري، شرح ديوان الهذليين. طبعا هذا هو ما كان يراه أبو سعيد السكري غريبا في عهده، مع أن الفاصل بينه وبين ابن جني قصير جدا. لما جاء ابن جني ونظر في تفسيره وجد أن هناك ألفاظ صارت غريبة على طلبة العلم في زمان ابن جني، فوضع كتاب سماه التمام في تفسير أشعار هذيل، يعني التمام على ما وضعه ما راح بدأ من جديد، خلاص كتاب السكري موجود، وضع كتاب سماه التمام في تفسير أشعار هذيل. وهكذا تجد شرح المعلقات السبع للأنباري، وتجد شرحها للزوزني، تجد ديوان الحماسة مثلا شرحه ابن جني، ثم شرحه المرزوقي، ثم شرحه التبريزي. فبالنسبة إلى الشعر القديم لا يوجد ديوان ولا مجموعة شعرية من الشعر القديم إلا والعلماء قد وضعوا عليه شروحا، يعني وضحوا ما فيه من ألفاظ وغرابة. طيب، آخر سؤال يا شيخ، تفضل يا شيخ. بالنسبة إلى الأوزان المنطوقة الصوتية، فالحقيقة هي موجودة، أنا مسجلها عندي على CD، وزعه على طلابي في بداية علم العروض في كل فصل، وما أدري كيف ممكن نوصلها لمن رغب يا الشباب في المكتب التعاوني. نعم، أعطيكم إياه تحملونه على موقع المكتب إن شاء الله تعالى. تفضل يا شيخ. وياك. وحظ عسير إذ وليت فيها كحظ حليمة في الموضعات. نعم. هذا البيت الجميل والخاطر الجميل ما فيه أمل تنزل ديوان أو الله يرضى عليك. على كل حال أنا والله ما طبعت ديواني إلى الآن، ولكن شعري مجموع
ولعل الله يأذن مجموع عندي ولعله يخرج إن شاء الله. بقية أقسام اللغة الأخرى زي مثلا الأدب و الإملاء وكذا، وين مكانها من السلسلة؟ يعني بالنسبة للإملاء فهي تدرس مع الصرف. لذلك ابن الحاجب الفقيه لما ألف في اللغة وضع الكافية في النحو ووضع الشافية في الصرف والخط والإملاء. لذلك هو أدخل الخط والإملاء في ماذا؟ في الصرف. أما بالنسبة للأدب، تاريخ الأدب هذا جانب تاريخي يدخل في السير، في كذا سير الأدباء كغيرهم. وأما بالنسبة لما أضيف إلى النقد فهو راجع إلى البلاغة من أي الجهات استقبلته، يعني هو تفريق لما يمكن إجماله. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.